أول مرة طرحنا القضية الفلسطينية باش فلسطين تكون عضو كامل في الأمم المتحدة، ووصلناهم وقنعنا أغلب الدول تاع العالم، وصلناهم الانتخاب في الجمعية العامة تاع الأمم المتحدة. وصلنا إلى 144 دولة معترفة بدولة فلسطين. نزيد إن شاء الله نواصل النضال تاعنا حتى تصبح دولة عضو كامل الحقوق تاعها في الأمم المتحدة. نزيد نواصل كل المجهودات باش اللي راهم سبب في الإبادة نتاع الشيوخ والنساء والأطفال في غزة يفوتوا أمام العدالة الدولية. إن شاء الله ما دام الجزائر واقفة، ما دام الجزائر واقفة، واقفة بكم، فلسطين كتافها محنيين.